السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في حلقة جديدة من بوكيمون السيف جزيرة الدرع DLC رقم 1. Presque في نهاية القصة متاع DLC رقم 1 اللي هبط يوم 17 جوان. اليوم عنده أسبوع presque من اللي هبط DLC. الحلقة متاعنا متاع اللي فاتت تحصلنا على l'élément اللي هو Maximiel باش نجمو نستعملوه مع وين هو مش هوني. سير معناش يا ولدي. هاي سبعة مع Maxi Champi مش نعملو Gigamax Urshifu. ماك تعرفوا ال Maxi Champi نعملو بيه ال soupe الحسي العمالقة باش كي ياكلوا البوكيمون يولي، اذا كان هو مقابل انه مش يولي Gigamaxi، يعني من بوكيمون Gigamaxi يولي Gigamax. Donc البوكيمون Urshifu يلزمو كالعادة ال Maxi Champi، لكن يلزم معاها élément اخر هو ال Maximiel. تحصلت عليه في الحلقة اللي فاتت. Donc اليوم مش نحاولوا نجيجو ماكسيو Urshifu نتاعنا. Quelle est cette douce odeur؟ Bien sûr هذا نتاع ال miel. حسب رايك قالوا نبيل. هي à votre avis. On a ramené du Maximiel. De quoi préparer un maxi festin pour notre Pokémon concours préféré. Déjà vous avez fait vite. يعني vite à vite comme moi et Ziad faisons équipe, on devient imbattable. قالوا كي انا وزياد، نبيل يحكي، كي انا وزياد نعملو équipe نوليو impossible يهزمونا. Si on ajoute ce Maximiel à une maxi soupe, même Urshifu ne pourra pas résister. يعني ما نجمش يقاومها. Urshifu قال كيتوري مستعد للمبارزة، يجاني على ال terrain de combat، ميدان ال combat derrière le bâtiment. En attention, tu affronteras le maître du dojo en mode sérieux. Du jeu sérieux. كالعادة ما تنسوش بتزورونا على الموقع tunisiashare.ja، زورونا على قناة يوتيوب وعلى page الفيسبوك، عندنا برشا جديد على موقعنا وعلى القناة متاعنا. ما تنسوش باش تنضموا لنا ان شاء الله. OK نبي نمشي خلينا بكرة زياد. Et t'inquiète pas, je serai là pour te soutenir quand tu affronteras Monsieur Mustard. قبل كل شيء نمشي هوني نداوي بوكيموناتنا. اللي شفتوا البوكيمونات اللي ما تنجمش تولي Gigamax، يعني ما يخليها مسكرة، يعني بوكيمون Gigamax يخليها normal. وكي يبدا بوكيمون Gigamax وتعطيه تعطيه soupe ما يوليش Gigamax، راهو تتنحالو جينيات ال Gigamax تتنحى. Il me faut 3 maxi champi et un rayon du maxi miel. Ok. Shifour est à présent capable de se gigamaxer. شوفوا شيفور تويكا ولا جيجاماكسي ولا. اوكي السيني متاع جيجاماكسي بحذا اسمه. donc اما خلينا نبدل l'équipe عاد، ما نخليش هو الاول. نخليو زيرا اورا هو الاول. ونبدأ على بركة الله. Youhou, youhou, te voilà, tu es prêt à m'affronter alors. عنده 6 بوكيمونات. donc يلزم شوف ال niveau نتاعهم. La dernière fois que je fais face à un adversaire. Ok. 73. اوكي خلنا وفي الاخر نهبطو شيفور نعملو maxi. Normalement ال combat الاخراني يعني البوكيمون الاخراني نتاعو هو شيفور، اما شيفور مش نتاعنا، شيفور خداه من ال tour ténèbres، يعني شيفور يعني مش يكون مش كي شيفور نتاعنا. Donc باش نشوفو الحالتين الزوز نتاع Gigamax نتاع شيفور. شيفور نتاعي انا شيفور اللي هو combat eau يعني مصارع ومائي، والشيفور نتاعو اللي هو مصارع ténèbres ظلام يقولوا احنا. Corvalis. هذه خايبة السلاح، ما هو بيدو يضر كوفاريس كي يعملها. هذا ثلاثة بوكيمونات. خليه ما يستعملش ال attaque بتاعو لمدة 4 جولات. نبدل l'équipe خاطر Le Garok. من هما تو باش يهبط الشيفور بتاعو وانا باش نهبط الشيفور بتاعي. باش نشوفو الجيجا ماكس الزوز متاعنا. كيما قلت الشيفور متاعي هو باش يكون شيفور combat eau وهو combat ténèbres، مش نفس الشيفور normalement. باش نشوفو الشيفور في الجيجا ماكس كيفاش يولي، خاطر من البوكيمونات اللي تغير شكلها في الجيجا ماكس. هو شيفور ténèbres وانا شيفور مائي. الازرق هذا. وهو نومه احمر. اوكي احمر مش نفس الشكل. لا محله ما عندي منهم الزوز لو في ال boîte بتاع البوكيمون بتاعي. انا اسرع منه. اول شي تعملوا ال Multi-Coup Gigamax، هذه يعني السلاح نتاعو هو. يعني ما باش نعاودو نشوفو السلاح بتاعي تويكا، نعاودو نشوفو، تعاودو تركزو خاطر بك ما ركزتوش. Multi-Coup Gigamax. واي mille. حتى هما sérieux ما نقدرش نربح. التلميذ a dépassé le maître. باش يعطيني الكارت ديك بتاعو. Sera de prendre mon entraînement depuis le début. Mon chéri, comment c'est possible? Tu as perdu. Normalement النهاية، اما كالعادة احنا بالنسبة لنا مغامرتنا ما فاتش عندنا باش نكملو ال Pokédex، باش نكملو البوكيمونات نتاعنا l'équipe نوصلو 100، باش نكملو زادا ال quête نتاع التوبيكور باش نكملوها، وباش نعملو les raids زادا كيف en direct في ال live ان شاء الله. ف كيما قلت لكم هوني هوني النهاية نتاع ال DLC. نجي كي نحب نعمل combat. Donc هوني توفى حلقتنا. Déjà مازال عندنا هذا زادا باش نعملو حلقة خاصة. شوي OK حاجة بيه. OK بوريغول هاي باهي بوكيمون اخر ضفنا ال Pokédex نتاعنا. نعمل حلقة خاصة بالآلة هذه. مش combat نداوي بوكيموناتنا. هذه نتاع الوات نشوفو نقراو. فهمتني انتي شارت. ترى خلينا نشوفو في التيشيرت. تيشيرت متاع لا انا ما نحبش. باهي donc هوني نكملو حلقتنا متاع اليوم. إيزو لوردو. OK donc تو نخليكم وقبل اللقاء. كيما شفت الحلقة متاع اليوم عملنا شيفو Gigamax، ربحنا الأستاذ تاع المنطقة تاع الجزيرة. Donc الحلقات الجاية كيما قلت لكم باش نحاولوا l'équipe نتاعنا هذوما نوصلو شيفور وفلوريزار وسلاوبغو نوصلوهم الصون في ال niveau نتاعهم، en même temps نحاولو نكملو Pokédex نتاعنا. هذا هو في السلسلة هو 175، وهو normalement قد ثمن بوكيمون normalement في بالي 208 208 وهو 175، يعني ما عادش برشا نحاولو نكملوهم ان شاء الله. و même temps نعملو ال quête نتاع التوبيكور زادا نكملوها. Donc توي كان نخليكم قبل اللقاء، زورونا على الموقع تريدشير.ja، زورونا على قناة اليوتيوب وعلى ال page الفيسبوك. خليكم ونقول لكم الى اللقاء، تشاو.